البيبر بقى نفسها، القصه بتاعتها ازاي نكتب البيبر. كتابه البيبر زي ما قلت لك، البيبر كتابتها مش صعبه، مش مستحيله، بس اهم حاجه الفكره. انت الفكره بتاعتك مقدمه حاجه جديده ولا لا؟ محدش يقول لي برضو، يعني في بعض الجورنالز في الفاينانس في الاكونتنج بتبقى عايزه مالتي ديسيبلينري ريسيرش، بتبقى عايزه كروس كونتري ستاديز اكتر من بلد، بس في جورنالز ثانيه بتركز على وان سنجل كونتري، وان سنجل ستادي عادي. ما تقولش انا في مصر بقى والتطبيق بتاع مصر مش هعرف انشر. ليا صديق متخصص في الاستراكشر ايكويشن موديلنج مطبق على قطاع السياحه، نشر 4 ستار ما شاء الله على مصر في جامعه الفيوم. جورنال اوف توريزم مانجمنت و4 ستار امباكت فاكتور 4.1، دي حاجه ما شاء الله مطبق على كونتري واحد. اهم حاجه الفكره بتاعتك ايه. مهم قوي ان انت تحدد الريسيرش بتاعك، هل ده امبيريكال ولا لا؟ يعني عندك داتا، عندك حاجه هتاخدها تعمل عليها تحليل، تعمل انفستيجيشن، وايه طبيعه التحليل وبتعمله ليه وجديد ولا لا. فدي نقطه مهمه قوي لازم تفكر فيها ان جنرال. معظم الناس بيقول لك العنوان ده اخر حاجه افكر فيها، هو فعلا اخر حاجه تفكر فيها، بس وانت بتكتب العنوان لازم تبقى واضح قوي. ما تحاولش تبقى ذكي زياده عن اللزوم وتكتب عنوان طويل. العنوان لازم يكون شورت، كونسايز، فوكست، حاجه بتعمل برزنتيشن للورك بيبر، وهي يعني في ناس بعض الجورنالز بتحددها ماكسيموم 12 ووردز، 12 كلمه ماكسيموم. بعض الجورنالز لازم تفكر كويس قوي في العنوان بتاعك، اللي هو لازم يعمل كفر للايديا بتاعت البيبر، لازم تبقى انفورماتيف. يعني ايه؟ يعني تبقى مركز كده في العنوان بتاعك. الابستراكت شورت سامري للبيبر كلها. في بعض الجورنالز بتطلب عدد معين من الكلمات في الابستراكت، يعني بيوصل 200 250، في بيوصل 300، وفي ناس ما بيحددش. فمهم قوي انك قبل ما تبدا تختار الجورنال بتاعتك انك تبص على حاجه اسمها جايدنس فور اوثرز. هتلاقيها في اي جورنال موجوده. بيقول لك عايز تفتحها في PDF ولا عايز تفتحها اونلاين. الجايدنس فور اوثرز دي بيقول لك الابستراكت قد ايه، في سبمشن فيز ولا لا، الريفرنسنج ستايل حتى بيبقى محدد لك تعمل ريفرنسنج ازاي انسايد ذا تكست اند الريفرنس ليست ات ذا اند اوف ذا بيبر. لازم تبقى عارفها كويس قوي، يعني جوه التكست بتاعك وفي الاخر تكتبها ازاي. فالجايدنس مهمه. الابستراكت بيحدد لك برضه كلمات. الابستراكت المفروض انه يبقى حاجه بتدي برزنتيشن للبيبر كلها في 200 كلمه. مش سهل طبعا، محدش قال ان ده سهل، بس عايز واحد يكون يعني مذاكر البحث بتاعه كويس قوي عشان يعرف يكتب ده كويس. ما تحطش باك جراوند، ما تحطش ريفرنسز في الابستراكت. The aim of this paper is straight away على طول. يعني غالبا السواد الاعظم في الابحاث في الفاينانس والاكونتنج بيقسمهم 3 or 4 paragraphs. الايم، الميثودولوجي، المين فايندنجز، الامبليكيشن. تبقى عامل حسابك كده على الاربع حاجات دول. دي جمله او جملتين، جمله او جملتين، خلصت بقت 200 كلمه. اقولهم تاني: الايم، البيربس بتاع البيبر، الميثودولوجي بتاعتك ايه، المين فايندنجز، الحاجات الاساسيه، الريزلتس، النتائج الاساسيه بتاعتك، مش الديتيلز بتاعتك، واهم حاجه الامبليكيشن، البوليسي امبليكيشن بتاعتك. زي ما انا كاتب هنا كده، يعني make sure contribution implication clear. ده اللي هيأتراكت عليا لما انا براجع البحث بتاعك. البحث كويس يستاهل ان انا اكمل، لان كتير قوي لما بيجي لي بيبر اقرا الابستراكت ممكن ابص بصه سريعه كده، بس خلاص بقى انا خدت الانفيشن، خلاص ما ضيعش فيها وقتي. تمام؟ انترودكشن، ما تدينيش في الانترودكشن لما تيجي تكتبها. غالبا في البيبرز في بعض الجورنالز هتحدد لك مثلا يقول لك ماكسيموم 5000 وورد في البيبر كلها. انترودكشن، ليتريتشر، ريفرنسز، ابندسز، التحليل كله 5000، بس برضه في استثناءات. يعني لسه من 3 ايام بالظبط كنا باعتين بيبر عاملين فيها حاجه اسمها 3 ستيج اناليسيس. يعني مستخدمين ستراكشر ايكويشن موديلنج، النتائج بتاعت الستراكشر ايكويشن موديلنج دخلناها في الريجريشن موديل. الريجريشن موديل بيدي ريزلتس زي ما انتم عارفين عامه قوي، فاحنا عايزين نخصصها. استخدمنا حاجه اسمها مالتي نوميال ريجريشن اللي بيدي سبيسيفيك ريزلتس فور ايتش اتريبيوت، يعني كل فرع منهم. الجورنال من مواصفاتها ان ما يزيدش عدد الكلمات عن 5000 ستريكت. بس انت العب الجيم بشكل كويس بقى، يعني قبل ما تبعت الجورنال بتاعتك، البيبر بتاعتك للجورنال، اعمل كونتاكت مع الاديتور. ده اللي احنا عملناه بالظبط تحديدا، يعني او اللي انا عملته. يعني بعت ايميل PDF فايل للاديتور: would you be interested in considering this paper for publication in your journal. ممكن تقول لنا اذا كنت مهتم
انك انت ممكن تعتبر البيبر دي للنشر في الجورنال بتاعتك ولا لا. طبعا علشان احنا مستخدمين فكره جديده، والفكره ايه؟ في الميثودولوجي. ان احنا عملنا حاجه اسمها 3 ستيج اناليسيس، كل مرحله بتطلع حاجه تدخلها في المرحله اللي بعدها. فبتديك ديتيلز اوف ذا اناليسيس ليفل، الليفل بتاع الديتيلز اللي بتطلع فيه الريزلت يبقى مختلف. فالراجل رد بسرعه جدا بصراحه، قال very much interested indeed. عملنا البيبر سبمشن في خلال شهرين بالظبط، لان ار ده حاجه كبيره على فكره دلوقتي. انت ممكن تقول الار دي يعني ريفايز اللي سبميت ده رفضوا البيبر، ده جابوا لي صفحتين ثلاثه، ده انا مش قادر. بالعكس ده انتصار. خلاص البيبر 12 لسه من يومين بعت لنا قرار نشر. وبرغم من كده البيبر 9500 كلمه وقبلها بس دي مش قاعده تمشي بيها. انا بقول على اساس ان احنا عملنا كونتاكت مع الاديتور، والاديتور هابي ان هو يكونسيدر الايديا بتاعت البيبر. فمن الافضل عشان ما تضيعش وقتك، لو انت عندك فكره شايف انها فكره كويسه وانت كونفيدنت وشايف ان الفكره حلوه بتاعت البيبر، ابعت للاديتور. هل انت ممكن تعتبر حاجه من دي؟ هل انت ممكن تفكر ان البيبر دي تضيف حاجه عندك؟ لو قال جو اهيد بنسبه 40-50% تقبل. تمام؟ بس زي ما قلت لك لازم تراعي الحاجات الثانيه اللي انا هقول لك عليها دلوقتي. فلما تيجي تكتب الانترودكشن بتاعتك ما تحطليش جنرال باك جراوند. انا عايز باك جراوند في الموضوع بتاعك. الانترودكشن يعني صفحه صفحتين بالكتير دبل سبيس، ولازم تراعي يعني الجورنال المتطلبات بتاعتها دبل سبيس. ده هيخلي لي البيبر كلها 50 صفحه في الاخر، لا انا عايز اخلي شكلها قصير اعملها 1.5. لا بتفرق معانا. انت التزمت بالقواعد اللي احنا حاطينها ولا ما التزمتش؟ بتفرق. هي حاجات صغيره مش سبب رفض رئيسي، بس بتدينا امبريشن انت واخد بالك ولا مش واخد بالك. فلما يبقى عندك دبل سبيس غالبا بيبقى تايمز نيو رومان 12 اللي هو الفونت صفحتين انترودكشن. عايز سبيسيفيك باك جراوند في الموضوع على طول. The main aim of this paper is على طول. The main contribution of this paper is straight forward. خش على الموضوع على طول. ولازم في اخر الانترودكشن بعض الجورنالز بتطلب انك تعمل سمري للمين فايندنجز في اخر الانترودكشن. بعضهم بيقول لك لا خلي دي في الجزء بتاع الدسكشن. فيبقى انت عندك سبيسيفيك باك جراوند ان جنرال بس جوه الموضوع، مش ان جنرال جوه الموضوع بتاعك. عندك ذا ايم اوف ذيس بيبر لازم يبقى واضح، الكونتريبيوشن واضحه، ممكن تعمل سمري للريزلتس، وفي الاخر لازم تقول the structure of this paper is او the rest of this paper is organized or structured as follows. لازم تقول له السكشنز اللي جايه ايه الاستراكشر بتاعها. تمام؟ بتبقى عملت دلوقتي introduction focused concise. طبعا مهم قوي انك تكتب الانترودكشن بروفيشنالي، وهنتكلم ازاي تكتب. ما تخافوش الموضوع بسيط. الانجليز نفسهم يعني اصحابنا الانجليز اللي عندهم بيبرز بيروحوا يعمل لها بروف ريد. اصل انت فاهم بروف ريد غلط. بروف ريد مش معناها ان حد يكتبه. بروف ريد يعني حد يتاكد من قواعد اللغه الانجليزيه انها صحيحه. الفاصله بنسميها كوبي ايديتنج. الكوبي ايديتنج يعني الفاصله، الشرطه، الجراماتيكال ميستيكس، حتى الانجليز بيغلطوا فيها. الازمنه مش شاطرين فيها قوي. فمش معنى انك انت موديها للبروف ريدر يعني هيكتب لك البيبر فروم سكراتش، لا ده هو بيتاكد. بس في حاجه كمان عشان احنا بنعملها غلط، عشان احنا بنكتب البحث بالعربي مثلا او بنفكر في دماغنا بالعربي قبل ما نكتبه، فبحاول دايما اول ذا تايم ان انا اعمل ترانسليشن. انا هروح كده يبقى I want to go to this place، فاهمني؟ ما ترجمش. انت شوف المعنى ايه. وبالتالي جزء من البروف ريد برضه ان هو بيتاكد ان المعنى اللي انت عايز تكتبه هو المعنى اللي مكتوب بالانجلش، لان ممكن انت تكون كاتب حاجه هي في دماغك ان ده المعنى، بس لما حد تاني بروفيشنال بيقراها ده معنى تاني خالص. وبالتالي لازم البروف ريدر ده يكون حد متخصص في مجال البيزنس. ما تودينيش واحد بروف ريدر بتاع كيمستري ولا فيزيكس، مش هيفهم انت بتقول ايه. هو انجليزي بيرفكت على فكره بس مش هيقدر يساعدك. لازم يكون البروف ريدر حد عنده باك جراوند، انف باك جراوند في البيزنس، في الفاينانس، في الاكونتنج، في الماركتنج، في الهيومن ريسورسز اند سو اون. ليتريتشر كلنا كنا اتربينا على كده. ليتريتشر ريفيو يعني اللي هي دراسات السابقه، ملخصات. يحيى عمل كذا، احمد عمل كذا، تامر عمل كذا، حسين عمل كذا. ملخص باراجرافات. انسى الموضوع ده تنساه خالص. دي بنسميها author based literature. يعني انت بتعمل شورت باراجرافز لكل ستادي بتلخص فيها. احنا عايزين حاجه بقى اسمها theme based literature.
يعني احمد وتامر وحسين وعبد الله وهبه وحنان ومش عارف مين اتفقوا على كذا كذا كذا، عملوا تحليل وده لقى كذا وده لقى كذا، دي بنسميها ثيم بيز. شوف ايه المين ثيمز في الريسيرش بتاعك واكتبها. وما تخليش الليتريتشر زي ما انا كاتب كده بالظبط هنا انها مجرد انك تعمل مراجعه لدراسات سابقه، لازم يكون في هدف واضح ليك في الليتريتشر انك تعمل كفر للجاب. يعني لازم يكون في فجوه كده انت هتعمل لها انكفر. في حاجه في الريسيرش محدش عملها وانت هتعمل لها كفر. يعني الهدف الرئيسي من الليتريتشر مش انك بس، وخد بالك طريقه كتابه الليتريتشر مهمه قوي في ايه؟ انك لازم تخليها حاجه اسمها كريتيكال ليتريتشر ريفيو. يعني ايه كريتيكال ليتريتشر ريفيو؟ يعني مش مجرد كمان ثيم بيس بس، لا ده انت بتدي تعليقك الشخصي كمان. يعني فلان وفلان وفلان اتفقوا، مش معنى ان هم اتفقوا ان هم صح على فكره. هم صح في ظروف معينه، في بيئه معينه طبقوا عليها في وقت معين. هل الكلام ده ممكن يستمر؟ who knows؟ ممكن لما اعمل انفستيجيشن جديده الاقي الكلام مختلف تماما. فده الكريتيكال سايد بقى، انك انت يبقى عندك بيوند ذا ثيم ليتريتشر ريفيو. انا رايي ايه كباحث؟ وده بيهمني قوي كريفيور وكايديتور في جورنال. انت حطيت البصمه بتاعتك ولا انت مجرد مهم؟ فلذلك هو اصعب جزء في البيبر من وجهه نظر الليتريتشر. لو الليتريتشر اتعملت صح البيبر كلها هتمشي سموث. تتعود برضه لو عندك ريسيرش هايبوثيسز فروض بحث تعمل لها يعني درايف يور ريسيرش هايبوثيسز فروم ذا ليتريتشر. يعني ما تجيليش كده بعد الليتريتشر تيجي حاطط لي لسته هايبوثيسز 1 2 3 4 جم منين دول؟ وبعدين لازم تفرق في الليتريتشر ما بين نوعين مهمين جدا في الليتريتشر، حاجه اسمها ثيوريتيكال ليتريتشر وحاجه اسمها امبيريكال ليتريتشر. ولو حد فيكم قرا في جورنالز كبيره هيلاقي ممكن في 2 سيكشنز في الريفيو بتاعت الليتريتشر. الثيوريتيكال ليتريتشر بتعمل ايه؟ بتراجع السيريز. ايه النظريات اللي في الاريا بتاعتك؟ فاهمني؟ يعني الايجنسي ثيوري دي ليها تطبيقات كتيره قوي في الاي اف ار اس، في الاكونتنج، في الكابيتال ستراكشر، في الفاينانس، في بعضها في الماركتنج. النظريه دي قالت ايه في النقطه بتاعتي؟ دي بنسميها الثيوريتيكال ليتريتشر. لو كلت كويس ونمت بدري صحتك هتبقى كويسه، بس مش معنى كده انك انت مش هتمرض. ده هيبوثيسز، نظريه، فرض. الامبيريكال ليتريتشر بقى دي النتائج اللي طلعت من الابحاث اللي اتنشرت قبل كده. الناس دول لقوا ايه؟ في منهم اتفق مع النظريه، وفي منهم اختلف مع النظريه، وفي منهم لقى نفسه في النص. وبالتالي مثلا موضوع زي الكابيتال ستراكشر او بعض المواضيع في الاكونت هتلاقيها معقده قوي. مفيش اتجاه عام في الليتريتشر. تلاقي جزء منهم متفق وجزء منهم مختلف. وبالتالي انت لما تيجي تحط الفرض بتاعك يعني في نيجاتيف ولا بوزيتيف ريليشن شيب مش هتفرق. انت المهم تعمل جاستيفيكيشن. انت ليه قلت بوزيتيف او ليه قلت نيجاتيف؟ وبالتالي لازم تعود نفسك ان تعمل درايف للريسيرش هايبوثيسز اوت اوف ذا ليتريتشر. طب ما عنديش هايبوثيسز، نفس القصه بس تحولها ريسيرش كويستشنز. لازم تعمل ستوري كده حوالين الليتريتشر بتاعتك، وفي النهايه الريسيرش كويستشنز بتاعتي 1 2 3. نفس القصه بالظبط. ميثودولوجي، فروض البحث. فروض البحث دي مش فروض البحث، لا الميثودولوجي اللي هي منهجيه البحث. منهجيه البحث بتاعتك ايه الطرق الاحصائيه اللي هتستخدمها؟ ايه الفاريبلز؟ العينه بتاعتك شكلها ايه؟ وليه؟ يعني زي ما انا كاتب لك كده what did you do and why explain and justify. انت مش عملت كده ليه بس، وليه عملت كده؟ امتى هتعمله وليه؟ ايه جديد؟ وده اللي خلى الراجل اللي احنا بعتنا له من فتره ده قال لك دي ميثودولوجي جديده، انت اول واحد يعمل 3 ستيب اناليسيس في الاريا. الناس كلها بتستخدم ريجريشن وخلاص على كده. لا بص بقى العينه ولا بص لاي حاجه، هو بص للفكره عجبته. فانت لازم برضه يكون عندك نفس طريقه التفكير. ودي هتيجي منين؟ لازم تكون قاري بيبرز كتيره منشوره في الجورنال اللي انت مخطط تبعت لها عشان تاخد السنس بتاع الناس اللي نشرت، دي نشرت ازاي، كانت كاتبه في ايه اللي عجب الايديتور وبالتالي هو قبلها، وبالتالي اعمل حاجه في نفس الستايل. ما تدخلش كده انا كتبت بيبر دي تحفه فكره جديده معاك انا موافق، بس بعتها الجورنال مش مناسبه. اترفضت، احبطت، قفلت معاك، مش عايز ابعت الجورنال، مش عايز اعمل اي حاجه خالص. فلازم تبقى مفكر كويس قوي ايه الجورنال، وبالتالي ده هيأثر على طريقه اختيارك للميثودولوجي. البيانات، جوده البيانات، الداتا بتاعتك. طبعا دي مشكله كبيره في مصر، ومش مصر بس، معظم دول العالم. الجوده بتاعت البيانات
بارتيكولارلي دلوقتي في حاجه وفي اتجاه عام دلوقتي في كل المجالات اسمه بيج داتا اناليتكس. الناس ما عادتش بتستخدم بيانات بس البنوك من القوائم، الناس بتستخدم بيانات من فيسبوك، من السوشيال نتورك، بتستخدم بيانات من كريدت كارد انفورميشن، من ثيرد بارتيز كومبانيز. اي مصدر للمعلومات بيخطر على بالك دلوقتي بقى بنجمع فيه، بس عشان البيانات دي مش كلها ستراكشر يعني ايه؟ يعني محطوطه في عواميد وصفوف في داتابيز فشكلها منظم تقدر تاخدها كده تطبقها. في بيانات unstructured وفي بيانات semi structured متلخبطه. زي ما تروح تعمل انترفيو مع واحد مثلا وتسجل له وبعد كده تعمل ترانسكريبت. فتقعد تكتب بقى اللي هو قاله لك. ده كلام، انت عايز تعمل له داتا مايننج بقى، عايز تعمل له يعني quantifying the qualitative knowledge into quantitative knowledge. يعني انت عايز تغير الكلام ده بارقام بقى، عايز تغيره لحاجه تقدر تخش على سوفت وير زي SPSS تعمل تحليل. فده خدها مني كده، الداتا الحلوه الوايت هيديك وايت، الجراي هيديك جراي، البلاك هيديك بلاك. الا بقى اذا لقيت الداتا بتاعتك مش مستندة. بس مهم قوي انك تتاكد ان البيانات بتاعتك الجوده بتاعتها كويسه. دي مهمه جدا. الحاجه الثانيه مهمه قوي قبل ما تختار اي حاجه انك تعود نفسك انك تعمل حاجه اسمها descriptive statistics. ايه هي الديسكريبتيف statistics؟ بتدي جنرال بيكتشر كده عن الداتا بتاعتك. المين، الستاندرد ديفيشن، الميديان، الماكسيموم، المينيموم، دي البيزك. في حاجات ثانيه دلوقتي بنسميها فيجواليزيشن، بتعمل descriptive statistics بالعين. بتعمل برزنتيشن للداتا بتاعتك بحاجه اسمها جرافيكال اناليسيز او بيسموها فيجواليزيشن. يعني في سوفت ويرز دلوقتي بتعمل لك برزنتيشن للداتا بشكل اشكال، هيستوجرامز، ناتشرال ديستريبيوشن كيرف، كورونال مابس، وات ايفر اللي بيعملوا ايه، بس بيديك جود بيكتشر عن الناتشر بتاعت الداتا بتاعتك، شكلها ايه، عامله ازاي، بتعمل ايه مزاياها، ايه عيوبها. لو في اوتلايرز بتبان قوي، لان اثبتوا في الابحاث بره ان العين عندها قدره على انها تلقط الاوتلايرز مثلا اسرع من انك لو عندك في عمود في SPSS او في اكسل شيت. لو انت عندك رسمه مثلا وكل الارقام متجمعه نقط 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 في واحده بعيد بتشوفها بسرعه. انما لو عندك صف في اكسل شيت وكل الارقام موجوده تاخد ايجز عشان انت تشوف الرقم الاوتلاير ده، صح؟ فالفيجواليزيشن بدا يبقى ليها قيمه دلوقتي، فممكن تعمل الديسكريبتيف ستاتستكس بتاعتك بالفيجواليزيشن. وده اللي احنا بنقول عليه اللي هي الداتا تشالنجز. يعني عملت ايه بقى عشان انقح الداتا دي وانضفها واظبطها واخليها كده جاهزه لانها تخش على سوفت وير عشان تحلل. ما هي السوفت وير دي غبيه على فكره، الكمبيوتر ده غبي. ما انت لو حطيت في الكمبيوتر ابيض هيطلع لك ابيض، والكمبيوتر بيعمل ايه؟ انت الكمبيوتر بتدي له اوردر بيعمل اللي انت بتقول له عليه. يعني لو انت مش مدي له اوردر صح هو مش هيعمل حاجه، مش هيغيرها لك، مش هيديك ادفايس يقول لك لا استنى انت عملت الكلام ده غلط. فانت لازم تبقى فاهم، تمام؟ ولازم تعمل حاجه اسمها ريسيرش انسترومنتس. الريسيرش انسترومنتس يعني ايه بقى؟ ايه الوسيله اللي انت استخدمتها في تجميع الداتا؟ استخدمت كويشنير بنسميها ريسيرش انسترومنت على فكره. استخدمت انترفيوز، استخدمت ريال داتا او استخدمت داتا بيزز، يعني مثلا بانك سكوب، استخدمت داتا ستريم، استخدمت اوسايرس، وات ايفر الداتا بيز اللي انت استخدمتها ايه. الداتا بيز ده مكان بيبقى متجمع فيه الداتا جاهزه ليك عشان تاخد منها اللي يناسبك. فهو موفر عليك المجهود. يعني واحد عايز يجمع بيانات عن ظاهره معينه، ستوك تشينج مثلا، فلكتويشن اللي في البرايسز، اسعار الدولار ضد اسعار الاسترليني على اسعار الكنديان دولار مثلا. هو مجمع لك الحاجات دي، عاملها تايم سيريز كده وحاططها لك في مكان انت بتروح تاخد اللي يناسبك. فبدل انت ما تروح مثلا على موقع زي الياهو فاينانس وتقعد كل يوم تجمع لمده سنه، فهو وفر لك بقى دي داتا بيز. نيجي على الجزء بتاع الفايندنجز. يعني شوف طريقه الكتابه يعني ستراكشرد. لازم تبقى عارف انت بتكتب ايه، وبعدين ما تقعدش تحكي حواديت. يعني ما تحكيش حواديت زياده عن اللزوم، خليك فوكس. افتكر الثلاث كلمات دول: شورت، فوكس، كونسايز. الكلام قصير، مركز، محكم كده. هو دي الترجمه الصح. الفايندنجز بتاعتك دايما، طبعا لما بتعمل اي تحليل بسوفت وير انت عملته بنفسك، انت صممت السوفت وير بتاعك، ايا كان نوع التحليل بيطلع نتائج كتير. والفاريشن بتاع النتائج كبير وفي ريزلتس مختلفه. ذكائك بقى انك تركز على النتائج اللي انت كنت سائل عليها. ذكائك انك تركز على النتائج اللي انت سالت عليها في ريسيرش هايبوثيسز او في ريسيرش كويشنز. ما تسيبش الاصل وتمسك في الفرع. شوف الريزلتس اللي تخدم الهدف بتاعك واعمل لها كده، عن اظهرها. الباقي موجود، بس ممكن يتعمل له ريبورت في التيبل، مش لازم تكتب حاجه في التكست لان ده مش مهم. انت الهدف بتاعك ايه؟ الهدف بتاعي ان انا اقيس تاثير
ميثودولوجي جديده عملتها على الفرق ما بين المانيا واليو كي في تطبيق المعايير المحاسبه الدوليه الاي اف ار اس مثلا. ما يروحش بقى يركز على الفلكتويشن ولا على الشير برايس اللي ما بين اليو كي وما بين المانيا. انا عايز اشوف الفرق ده، فاذا كان الريزلتس طلع فيها حاجه بتفرق ما بين معايير المحاسبه الدوليه ده وده اركز عليه. طبعا زي ما قلنا الديسكريبتيف ستاتس مهمه جدا جدا، ودي بتدي جنرال بيكتشر ليا كريفيور او اديتور شكل الداتا ايه، الكواليتي بتاعها ايه، وممكن استخدمها كمان ان انا انسر سم اوف ذا كويستشنز او ريسيرش هايبوثيسز. يعني في ناس لغايه دلوقتي لسه خاصه الايكونومتريكس اللي بيستخدموا ايكونومتريك موديلنج بيقول لك التي تيست ده لسه هو التوب بتاعنا، اللي هو بيفرق ما بين تو جروبس، يعني مطر ودراي، شمس وظل، ذكر وانثى، يعمل التي تيست ويشوف هل في فروق معنويه ما بينهم ولا لا. هي بنسميها ستريت تي تيست. ممكن تستخدم في انك تبروفايد ان انسر اون ون اوف ذا هايبوثيسز فور اكزامبل، تديله اجابه على فرضيه معينه او بحث معين. اهم حاجه بقى بعد ما تطلع المين ريزلتس اكسبلين. ازاي اشرح النتائج بتاعتي؟ هي مجرد رقم وهحطه ولا الرقم ده له مدلول؟ الرقم ده له مدلول، طب المدلول بتاعه ايه؟ والمدلول بتاعه في الاريا بتاعتي ايه؟ طب وهل هو اتفق ولا اختلف مع الناس الثانيه اللي عملت قبلي ولا لا؟ وما تعودش نفسك ابدا في اي ديسكشن على ريزلتس انك تقول وي اجري وذ ذوز وديس اجري وذ ذوز. اوعى قولها بس لازم تزود. ليه بقى انت اجري وايه الزياده؟ ليه ديس اجري وايه اللي فيه اهم؟ وده اللي بنسميه كريتيكال ديسكشن. زي ما كنا بنقول كده كريتيكال للفيتشر. لذلك الديسكشن بتاعتك لازم تبقى انترستنج فورماتيف. لازم وانا بقراها كده اكون يعني دايما كانوا علمونا زمان كده اول ما رحت انجلترا كان المشرف بتاعي الراجل كان محترم قوي جون بوينتر كان دايما بيقول حاول لما تيجي تكتب الديسكشن تبقى تخليني عايز اقرا السطر اللي بعده. يعني وانا بقرا هو ايه اللي جاي؟ انا مشتاق اعرف عايز اقرا. انما في بيبر ثانيه هتقراها هتقرا سطرين ثلاثه وقفت. مفيش حاجه شداني. عشان كده بقول لك لازم تبقى interesting and informative. مركزه كده وبتشدني ايه اللي جاي؟ ايه اللي لاقيها الراجل ده؟ حصلت معانا في بيبر اللي انا كنت اديت فيها برزنتيشن من سنتين تقريبا دكتور احمد لما كان هنا في الكليه وكان معاه كريس كاردن من التيم بتاعنا. البيبر دي كنا متكلمين فيها عن الكاركتر ستراكشر. وبرضه اللي حصل ان احنا طبقنا ميثودولوجي جديده، اول ناس تطبق النيورال نتوركس اللي هي الشبكات العصبيه في محددات الكاركتر ستراكشر. الكاركتر ستراكشر اللي هو ايه؟ هيكل رسمي. كاركتر ستراكشر. فالإديتور عجبه الفكره ان كل الناس استخدمت الريجريشن، والريجريشن انتوا زي ما انتم عارفين له متطلبات رهيبه. النورماليتي بتاعت الداتا، الهيتروسكيدستيسيتي، الهوموسكيدستيسيتي، الهوموجينايتي، حاجه كده تخلي الواحد مش عايز يشتغل بالريجريشن. فعشان تشتغل باي حاجه من بتوع الريجريشن دول لازم تتاكد ان الداتا بتاعتك نورمال ديستريبيوتد وما فيهاش فارينس وما فيش فروق في الفارينس وما فيش فروق في الستاندرد ديفيشن، وده اللي احنا بنسميه الهوموكيداستيس والهيتروسكيداستيس ولازم تتاكد من الحاجات دي. المهم النيورال نتوركس ما بتطلبش الكلام ده. وبالتالي احنا قلنا احنا هنقدم حاجه جديده وهنشوف هل النيورال فعلا هي كيبل انها تكابتشر سم ديفرنسز الريجريشن فشل ان هو يلاقيها ولا لا. وفعلا لما عملنا التحليل طلعت النتائج بتتفق مع السيري عادي ان البروفيتابيلتي نيجاتيفلي ريليتد للجين اللي هو الديت للاسيتس اللي هو الكابيتال ستراكشر، لان طبعا كل ما زادت البروفيتابيلتي بتاعتك ده بيزود الريتيرن ايرنز اللي هي الانترنال سورسز بتاعت اي فيرم، فبالتالي الفيرم دي هتفضل انها تستخدم الريتيرن ايرنز دي ما تستلفش، لان لما يستلف هيبقى عليه دين. وبالتالي العلاقه عكسيه، لما يزيد الديت يبقى البروفيتابيلتي قليله، لما تزيد البروفيتابيلتي الديت قليل. كلام منطقي، وده اللي بيقوله الايجنسي ثيوري بالظبط. تمام؟ بس لقينا احنا كان عندنا تو ميجرز للبروفيتابيلتي. واحد التوتال بروفيتابيلتي وواحد الاوبريشن بروفيتابيلتي. واحده فيهم طلعت significant عند 99 كونفدنس ليفل ونيجاتيفلي ريليتد للجين، تحفه تمام متفقين مع السيري هايلايت. الثانيه significant وبوزيتيف. انت عارف حكايه الكونفليكت ريزلتس دي تخلي الايديتور والريفيور يتجننوا منك. يعني انت واحد مش فاهم والبحث بتاعك تهجيص وانت مهبل ومش عارف تعمل حاجه. بس ده اللي طلع.
كنا بنتكلم في ايه؟ كنا بنتكلم في الريتيل اندستري في اليو كي، يعني الداتا بتاعتنا ما فيهاش شكل طبعا. اتضح ايه بقى؟ اتضح ان في كومبلكس ريليشن شيب ما بين التو ميجرز دول، والريجريشن فشل ان هو يفايند اوت العلاقه دي. لما طبقنا النيورال بتطلع حاجه اسمها امباكت فاكتور، بتطلع حاجه اسمها فاريبل امباكت فاكتور، بتديك ويت ثقل لاهميه العنصر ده في التاثير على الديبندنت فاريبل اللي هو كان الكابيتال ستراكشر. فلقيناها مديه للتوتال بروفيت اللي هو كان طالع متفق في الريجريشن 65% لوحدها بس، وبقيه العناصر كلها 35%. بس العنصر الثاني بتاع البروتابيلتي كان كام؟ 4.5%. مسكنا في النقطه دي حلت لنا الدايلاما بتاعت الريسيرش، ان فعلا في مشكله في الريجريشن كلينير تكنيك ما قدرش يفايند اوت ان واحد من الميجرز بتاعت البروتابيلتي دي مهم قوي والثاني ده مش لازم، لو ما اعتبرتوش مش هيفرق معاك. الايديتور بقى يعني زي ما بيقولوا مصر كده اتكيف، اتبسط قوي بالموضوع ده. هات البيبر دي ونشرها. لسه كنت بحكي الدكتور احمد عليها من مرش سنتين، البيبر دي موست سايتد ان انتليجنت سيستم اكاونتنج فاينانس اند مانجمنت امريكان بيست جورنال. وبعت لنا ايميل بيشكرنا ان احنا نشرنا عنده، لان الناس بره محترمه بيعمل statistics للبيبرز بعد ما تتنشر. مين اللي بيعمل لها داونلود واستفاد منها قد ايه، وبقول نتمنى ان تنشروا معانا تاني. مش عبقرة. يعني القصه اللي انا بحكيها دي مش الهدف منها عشان الناس عبقرة، مش عبقرة ولا حاجه. بس ربنا ييسر، دي نمره واحد، ولازم تعرف ان ربنا سبحانه وتعالى لو ييسر لك الامور هتمشي، بس اجتهد. وافهم في الحاجه اللي بتعملها. ولو مش عارف احسن حاجه فيها ما اعرفش، اوعى تكتب. لما تيجي تكتب ريسيرش بيبر بلاش والنبي ان افتي. انت عارف الجامع بتاع اكس واي زد فين؟ ده مكتوب حاجه وهنا وهنا، تتوهوا اكتر. لا ما اعرفش، ايه المشكله قلت ما اعرفش؟ وطالما ما اعرفش يبقى هسال، وطالما هسال يبقى هتعلم. ده اهم حاجه. وعلشان ما تقوليش اصل انا هنا قاعد في مصر وبتكلم عربي وما اعرفش اكتب، حتى لو انا خريج شعبه برضه مش بروفيشنال في الانجليش قوي، اقرا كتير. اقرا كتير. اقرا. انت لو قريت نص ساعه في اليوم بس تقرا مجله محترمه، يعني تقرا مجله انت مخطط انك لما تعمل ريسيرش هتبعته لها، عارف انها ليها امباكت فاكتور كويس. روح على الاي بي اس، الاي بي دي سي، الاس جي ار وشوف المجلات. لو قريت نص ساعه في اليوم هتيجي بعد سنه مثلا هتلاقيك قريت مثلا 800,000 ساعه ولا حاجه. كتير. اسمع. راديو من غير تكلفه، ما تكلفش نفسك بقى اصل انا لازم اجيب ماتيريالز بتاعت التوفل او الايلتس او لازم اشوف حد متخصص. لا ما تعملش كلام. هات راديو بيتكلم بالانجلش كده محطه تتكلم واسمعها برضه 10 دقائق. ما هو الحاجات الصغيره لما تتراكم بعد كده هتبقى كبيره على فكره. انت مستخدم 10 دقائق دلوقتي بس 10 دقائق بعدين هتفرق كتير. هتلاقي نفسك من نفسك كده قعدت 15 تلت بقيت خلاص فاهم. طب ابراكتس ازاي بقى؟ دي بقى اللي فيها صعوبه شويه. هو لو اثنين اتفقوا يعملوا البروجرام ده سوا هيبراكتس سوا. تمام؟ شوف حد اللغه بتاعته احسن منك شويه اتكلم معاه. لو ما لقيتش حد احسن منك مش مشكله انك تتكلم نفسك على فكره. انا اول ما رحت كنت لما يبقى عندي برزنتيشن على الواد المصري اللي جاي كم حماده بقى بتاع رياف، ومره واحده نفسه في انجلترا بقى وعامل برزنتيشن قدام انجليز. ايه اللي عملته؟ كنت بسجل لنفسي بس بسجل فيديو، وبعد ما اسجل لنفسي اسمعها بلاوي وفضايح. انا قلت دي ازاي اصلا؟ ما هو انت بتتكلم انت سامع نفسك على فكره، ما بتاخدش بالك انت قلت ايه، بس بعد ما بتسجل لنفسك وتبدا تسمع انا قلت دي ازاي؟ بس هتعرف منين؟ ولو قعدت حد قدامك ساعات بيبقى مركز وساعات مش مركز، ممكن يلقط لك واحده ويسيب لك واحده، بس لما تسجلها لنفسك حتى سجلها صوت هتاخد بالك بقى اخطائي كذا 1 2 3 اتجنبها بعد. خلاص؟ جزء مهم قوي انك تبين في الريزلتس بتاعتك. احنا لقينا دي مش الاند اوف ستوري. سو وات؟ خلي الفايندنجز بتاعتك تيك يو فورورد. يعني ميكس ات تيك يو فورورد. ايه اللي بعد كده؟ الفايندنجز دي هي موجوده بس اللي بعد كده متوقع ايه؟ اللي هو هينعكس بعد كده في الكونكلوجن اللي هي بنسميها areas for future research. لازم تبقى واضحه برضه. انا وصلت لهنا بس في المستقبل هعمل ايه بقى؟ انصح الريسيرشرز اللي جايين بعد يكملوا ازاي؟ مهم قوي زي ما انت شايف same as them different from them. لا، واذا قلتها
لازم تضيف لها انت مختلف في ايه ومتفق في ايه. كونكلوجن واضحه صريحه، في ناس بتطلبها برضه بعدد كلمات معينه، بيقول لك انك لازم في الكونكلوجن يكون عندك عدد كلمات معينه، بس اهم حاجه في الكونكلوجن من وجهه نظري المتواضعه هايلايت الكونكلوجنز اللي هي المين فايندنجز تاني، الليميتيشنز بتاعتك ايه؟ السجستشن فور فيوتشر ريسيرش. لازم تبين لهم ان كان في عوائق، ما فيش ريسيرش بيبقى كامل، ما فيش بيس اوف ريسيرش بتبقى يعني بيرفكت، لازم يبقى في حاجات ليميتيشن ريسيرش، وقت، تجميع داتا، سوفت وير، حاجات خرجت عن ارادتك، طبيعي، ده طبيعي. بس اهم حاجه في الكونكلوجن ببص عليها ان انا لما اقرا الكونكلوجن بقى لما اقارنها لما قريت الابستراكت لا في معلومات زياده. انت ضفت لي المين كونتريبيوشن بديتيلز زياده، قلت لي الليميتيشنز بتاعتك ايه، عملت هايلايت على الارياز اوف فيوتشر ريسيرش منظمه. حته بقى احنا كمصريين ضايعين فيها وفي مننا لغايه دلوقتي لسه ضايعين فيها على فكره. الريفرنسز يا عم هو هيرفض الربع عشان الريفرنس يعني هيرفض. يحط ريفرنسز في التكست ويحط ريفرنسز ورا، ما هو جمعها بقى، ما هو بيكتب بقاله 6 7 شهور وانا فاكر ولسه هضيع وقتي. يا عم ابعت ولو عجبته مش سبب الرفض، لا سبب الرفض. لازم تعمل سكان كده الريفرنسز اللي موجوده في التكست 1 2 3 10 يبقى اللي موجودين في الريفرنس ليست ورا اللي هي البيبليوجرافي لازم تبقى هي بالظبط، مش 10 بس، لا ده هم ده سيم. الحاجه الثانيه الريفرنس ستايل، الجورنال بتبقى عامله في الاوثرز جايد لاينز تكتبها ازاي. في واحد يقول لك اكتب السير نيم بعد كده فاصله بعد كده الفيرست ليتر من الفيرست نيم بعد كده دوت بعد كده فاصله. في واحد ثاني يقول لك لا تحط لي السنه ما بين قوسين وبعدها نقطه، الثاني يقول لك لا حط السنه بس. واحد يقول حط التايتل ايتاليك، لا حط عنوان الجورنال ايتاليك. لازم تبص. بس دي حاجه سهله، هي بس ويست اوف تايم، هتاخد منك ساعتين 3 بس لازم تعملها. تمام؟ اتاكدت ان الجورنال التكست بتاعها مظبوط، الريفرنس بتاعتها مظبوطه، عملت سكان. هضيف بقى على اللي انا كاتبه هنا انك بعد ما خلصت الفيرست درافت ده ابعته لحد يقراه. عين جديده. حد ما كانش انفولفد في البروسيس دي كلها. حد كده تكون عارف انه غلس ورخم بس عنده ضمير. انت فاهم قصدي ايه؟ حد يكون هيطلع لك العيوب بتاعه البحث بس عنده ضمير، مش هيعقدك. مش هيقول لك انت ما بتعرفش حاجه. حد هيقرا بذمه ويقول لك ده انت محتاج تحسن 1 2 3 بدل ما تبعتها وتترصد وتيجي انت اعصابك بايظه بقى وده رفضوا لي البحث وبتاع. وانس انك خلصت البروسيس دي سبميت.